السلام عليكم bienvenue dans ma chaîne المطبخ. دونك اليوم البنات ما نهضروش على الكوزينه، نهضروا على متابعه الاولاد في الدراسه. دونك كم اليامات هذه على بالكم بليك قريب الاختبارات، حبيت نبارطاجي معكم لا فيديو هذه. دونك الطريقه اللي نديرها انايا باش نتبع مي زونفون في الاختبارات. دونك كوم لا ميثود هذه سهله ومليحه، دونك حبيت نهضرها معكم. دونك قلت لكم نورمالمون تقشيشين بارتير 28 شهر نوفمبر. دونك كماسين الواشو غاني حرز ربي الاختبارات. دونك الاختبارات اوبليجي اتعاونط بغاك بارطاجي لي ديغايت سهل وكون تعاون مليح. دونك نيتا لا بيريود نيتا لا ميثود باردون يخدم راني كينيا. دونك هضر غاون ديجا صافي لاني باسي مي قريب الاختبارات هضر غاون دمتي خدمه بي غادي نعاود راكون درابلي. دونك لونفون وين الخالات تاع زيزين يلفو استفكمت فريمون الوقت القرايه لابد كم وين بيسقارون وين زرع نادي ميغر كزي كيس نقار. دونك من زرعه حصد سي اوتوماتيك ما تبدا تغدريام اداوين مثبت ترى تاوينانا باش تساعدي انه هني لي فاكونس العاليه كون وين لي فاكونس العاليه وتفرحن في الدريان وين يبريجي غنتعاونيم لابد نهني شويه ليكول شويه ليكول شويه كونوي شويه نهني شويه اكنين باش يويل تكملي وايطنين. دونك بها كيكون دينيا من العباد نوميتو في مدريان نقرانا راه كان جو نسي با برك هذا لا نجيني مي كيهضر في مون اكسبيريونس. دونك كمشي خدمه دونك بيل اوبليجي باغ اكزومبل توريك نفكر ليكزومبل سنه ثالثه. دونك حبيت نشارك معكم المثال تاع السنه الثالثه الابتدائي. توت فاصون نفس الطريقه تلك سوا سنه اولى سنه ثانيه سنه ثالثه سنه رابعه سنه خمسه ولا السوام ولا الليسي. دونك بيان سور تعطي لوليدك يحفظ الدرس. دونك فوالا تعطيلو يحفظ الدرس نتاعو في الكاي نتاعو، ولا ما فهمش شويه تقدري تشوفي باريزومبل ناخذوا ليكزامبل تاع التربيه الاسلاميه باركان الاسلام. دونك يحفظ لها يشفع عليها مليح ومن بعد كي يخلص يحفظ يعاود لهم كتابيا باش تبقى له في الراس. نورمالمون هذا سي شاك جور شاك سيمين يدير الحوايج هادو باش كي توصل دوكا لا بيريود هذه باسكو بقات لنا كو 10 ايام هذا الاسبوع هذا ناخذ شويه كيفاش نقولوا اون بتيت افونس باش نديو شويه ماشي اون افونس باش ما ينتقلقوش. دونك قلت لكم الامهات تفرغوا لولادكم سي با المومون باش ديروا الشغل الخرجات ودخلات تعطي له برك شويه تاع الاعتبار. مام هو يفرح كي تعاونيه توجور يفرح انفون يفرح مام كي يجيبوا نقاط ان شاء الله يقولوا لك ماما جبت لك سافدير انتيا كنتي تستناي في لا نوت هذاك. دونك ديريكتومون دخلوا الموضوع. قلت لكم تروحوا لو سيت هذاك تاع اون سي ايدوكاسيون. دونك اون سي ايدوكاسيون فوالا سينو تخرجوا لي سوجي مي اخي على بالكم كاع ما نقدروش نتبعوا ما نقدروش نتبعوا اكزاكتومون الاجابات باسكو كاين دي سوجي باغ اكزومبل تاع الرياضيات ولا تاع اللغه العربيه ما نعرفوش لا ريبونس. دونك يا دي سوجي يا با دو ريبونس مي ابري لو طون لقيت بلي كاين دي سيت وين كاين دي ريبونس كوم لو سيت هذاك اون سي ايدوكاسيون www.salim.com ولا ديزل ibrail.com هاوليك لو سيت تاع هذا تاني vous allez trouver les réponses تاع كل سنه تبداي من السنه الاولى. فوالا كاين هذه تاني تاع اللغه العربيه مؤسسه التربيه والتعليم الخاصه بسليم établissement privé éducation et enseignement سليم. كاين هادو تاني للسيت هذا. دونك قلت لكم تروحوا www.ts-salim.com
دونك تلقاو لي ريبونس في اونسي ادوكاسيون. توت فاصون ديروا برك www، ديروا باغ اكزومبل السنه 4 حل اسئله وحل النص هذاك، تلقاو الاجابات. دونك كيفاش ديروا؟ تروحوا تمبريميو هادو، تمبريميوهم مليح، واحد يكون عنده اون امبريمونط في الدار تعاون مليح باش ما يكونش الدخلات الخارجات في الدار. وليدك برك يقعد في الدار انتي تمبريمي وتجيبيهم، سينو تروحي للسيبر كافي اللي قريب في دارك. دونك ديري امبريمي لو سوجي، هاوليك باغ اكزومبل السنه الثالثه، هاوليك السوجي تاع اللغه العربيه. دونك كيفاش ندير انايا؟ تمبريمي لو سوجي، هاوليك الموضوع الاسئله. دونك يتيحوا لهم لا ميم شوز. دونك تعطي له المره الاولى معليش ولا دار الاخطاء، ومن بعد تروحي تشوفي بيان سور الفصل الاول، ومن بعد تكوشي لي لوسون اللي قراهم. مي غارمون تلقاي بليك لي لوسون هذوك مازال ما وصلوش، ديروها هكذا افيك ان ستيلو، ومن بعد تقولي له بليك دير لي السؤال الاول، السؤال الثاني، السؤال الثالث، السؤال الرابع. ومن بعد كي يخلص بيان سور لا ريبونس تكون عندك نتيا، هاوليك التصحيح النموذجي للفرض الاول. دونك التصحيح هذا تنحيه منا، دونك تنحيه ما تخليش بيان سور، ما لازمش يشوفوه. دونك الطريقه عادي تجربوها وردوني في الخبر. دونك انا كيفاش ندير؟ نعطي لها هذا، كاين ميم التنقيط، هاولي تديروا ندير لها مده زمنيه باغ اكزومبل نص ساعه تخلص لي هذا، ونقعد قدامها. كي تخلص لي السوجي هذا نروح نجيب لي ريبونس نديرهم هذا، باسكو انا ما على باليش بلي ريبونس يكل. نكومباري، كي نكومباري هكذا، كي نشوف ولا غلطت في حاجه نعاود نرجعها لو ميم سوجي هكذا. ومن بعد تاخدي ان ليفاسور وديري هكذا في ليفاسور هكذا، ديري هكا باش تنحي الاجابه الخاطئه، تعاوده لك هنايا في المكان الفراغ باش تعاود لك الاجابه الصحيحه. سينو ولا عندك بيان سور الوقت ودراهم، تمبريمي 4 5 تاع لي سوجي، كي تغلط تعاودي لها واحد اخر. ومن بعد تلقاي التصحيح هنايا، تعاودي نفس الشيء في الرياضيات، في اللغه العربيه، في التربيه المدنيه، كاع المواد، ميم الفرنسيه، هاوليك ميم الفرنسيه درت تعاودي لها 4 5 تاع لي سوجي قبل الاختبارات، وجربوا الطريقه هذه. هاوليك باغ اكزومبل هذه تاع الفرنسيه، الماده الفرنسيه، هاوليك الاجابه، هاوليك هذه سي السيت تاع www.onseeducation.com. دونك قلت لكم في السيت هادو كاين، هاوليك كيفاش كانت لا ريبونس، هاوليك كيفاش كانت لا كيسيون. دونك انا نمد لها لا كيسيون، لا ريبونس نخبيها، ومن بعد تريبوندي لي لا ميم شوز باش ما تخلعيهاش، باش تروحي لها برك بالعقل. كي تشوفي بليك في السوجي الاول في دونك تثقشيشين بليك السوجي امنزو وتريبوندي دارا مليح بيان، ولاش فلاس كاس السوجي اون دوزيام فوا، عاوده كاستين تروازيام فوا، اون كاتريام فوا، ومن بعد على فان تريبوندي تري بيان. كيفاش نقولوا السيستم هذا؟ نقولوا له السيستم ابرونتيساج، تحفظ باش تفهم. باس تان دوزيام سيستم استعملوه وزاره التربيه. دونك افيك لو طون جو تروفي بليك لا بروميير فوا il était un peu difficile باسكو مخالف عن السوجي الاخر. مي دوكا افيك لو طون ملي فقت له هكذا شويه جو تروف بليك سافا، مي il est difficile، يطلب بزاف الوقت تلك سوا المعلم ولا لي بارون. دونك تخشيشي نعاودي امشي يكون تدنيا كيم تاس السوجي غايه استع لي سيت، معليش تغلط كم دايت ولا تريبوندي بلانت الحوايج داينين. بون اني تكني في غاسيط لي ويي تريبوندي جوج. دونك اسفتغ لا نوت ترم دوريا. دونك مرات فاك جو برون هكذا ان ستيلو روج باسكو لي زونفون تحبين الهبانيه نشير. دونك سالا كاين ويي بيان ويي بيان ويي بيان سافا ويي سافا ويي شويه ويي شويه. دونك هكا وتقلع دانير ويي بيان ويي سافا ويي كاي ودمو من بعد على فا ادما كاي ثورا اون نوت باغ اكزومبل سالا 9 sur 10 وسالا جيد واصليه. دونك تحبين مليح هكا لي لافا كاين ناس تعطى كايني بور لونكوراجي. دونك تورس عاود لو ميم سوجي استفكر ادما لي فاسور هذيك صغ يكلي عندي لانت الاخطاء النير. دونك هكا مدينين لانت شويه بيا كرا الاخطاء سالايك لاكاس لي فاسور واستعاود غاستفكر اون دوزيام فوا حتى ما تريبوندي سيد بيان. نعاود السيستم يستان سيستم دابرونتيساج ومن بعد باش يفهم لي لا سي افون دي براتيكي
باش غادي يفهم ان شاء الله تفهمت لا ميثودايي يوتيليزي نتلع لي تمليح. دونك سلاقل برك الي زيليف يني لا بيريود اللي تري ديليكات الفو لي مولانا زوار العقل باسكو طلع شويه دي بارونس خلا انتي نوتي تدي صغلين القلقه في دريان سنت. دونك روح من كاس العقل وين حفظنا دياويا وين بدنا نغمس دياويا. دونك كي طويل غرا في اللون لا فيديو يني جو تيان فريمون تاع قبل لي زيكزامان. دونك كنت ديني لي الخلاف بون كوراج في لي زيكزامان دريان وين نروح مسنس العقل لي كيدي اكسيتيرا العاليهن مي لو كان ربي وسني عدن تورا ليسونسيال على سيني كلانك الكاي بغيون اي نقران لا كلاس جينيرالمون سي لا ميم شوز داين يدي تقالن نغاو نروح مع السيتايات سايت اون سي ايدوكاسيون يسهل ماتير تينو سينارا تسقيم دالكازيس ميسن يمس ميسن تالوستيس كلكان الفوازا اكسيتيرا باش ينقليسن على ما بليك لعيبه ديك وقرانا راه لعيبه ديك وسعنا على الانترنت مي لا ميثوديين غاو ندل عليه تكون تعاون مليح. دونك كي طويل غرا في اللون تكون زينا الخالات تاع عزيزين بون كوراج واحد دريان ون على بروشين فيديو. ميرسي، au revoir.